شنو مليون؟ يا اخوان مشكورين وربي، مشكورين على المليون اشتراك. والله ضمي لكم شعر بس نرتب لكم اياه، والله اتمنى ينال اعجابكم، بس مو هسه، يعني ان شاء الله قريبا ينزل الشعر هذا. يعني قليل بحقكم والله العظيم، قليل بوصفكم، قليل بكل شيء. حبايب قلبي لا تنسون يوميا دابث، راح يصير ابث يوميا بالليل غير PUBG Mobile على القناة الثانية. راح يصير اكو بثوث بسيطة على الببجي، مثلا PUBG Mobile، بس مو رومات، الامور هاي سهرات ببجي راح تكون على الفيسبوك ايضا، غير البثوث الببجي الرومات راح تكون على اليوتيوب. على الفيسبوك اذا ما متابعنا على الفيسبوك انزل بالوصف تلقى الرابط، او اكتب G2G راح تلقى القناة بيها 100,000 مشترك، 105. المقطع جدا رائع، راح تشوفون مزايا هذا الصقر. الصقر هذا اول ما لزمته بفائدة اللي هي شنو؟ انه تيمك يشوفه بس العدو ما يشوفه، فما يقدر يقتله. الفائدة منه ونيس الدرب يسموه. هذا الصقر اذا ما موجود انت ما راح تتونس. يعني انا اشكرهم على الصقر هذا، راح تشوفون كم فائدة بالصقر بالفيديو، ما اريد اكشف عنها، ادخلوا على الفيديو حضروه كله راح تشوفون الفوائد من الصقر هذا. الصقر تلاقيه باللعبة، اماكن الصقر تلاقيه مثلا باماكن مرتفعة، هو هذا اماكنه، كل ما كان اكو مكان مرتفع اتوقع تلقاه، يكون ال chance اكثر انه تلقاه. حبيب قلبي شكرا لكم على المليون، شكرا لكم على الدعم، لا تنسون ال like لهذا المقطع، اذا ما مشترك اتمنى من عندك تشترك، وحياكم الله، وابو خليل رجع لكم من جديد، والسلام عليكم ورحمة الله، اموت عليكم. I got supplies. ترى هاي الموسيقى تعبنا عليها، يعني مو على بالك يعني. تعبنا والله تعبنا. شنو هسه، شنو موقفنا يعني؟ لوتنا يلا ارتاحيتوا هسه يقمونا منا. انا قام تدرون فختيه باندجايه واحدة ما عندي. قام انا ابو بازوكا. هذا شو يسوي الصقر؟ تعرفون شو يسوي؟ انت مقان انت؟ نعلى على روحك. اي والله. شو يسوي؟ الصقر يكشف لكم هذول قاعدين طني مشروب. طني مشروب. مات والله. عاش شو ما يعرف الصقر. تدرون شو يسوي؟ ما يعرف الصقر يرقص القاع يقول قاع عوجه. هذول هذول. جو رب هاي السيارة اسمعها. ياتهم. جوي. والله ما ادري شلون نوكني. والله مني يم راسك. دمجني طلع. لا تصدق علي. ثلاثة knock. لك من يدق علي بالديسكورد؟ اشتعلت صفحته. اوه ال squad ثاني، squad ثاني. لا اله الا الله، كلها ترمي علي. تظل تتنوك؟ يا اخي يا اخي انت خذ cover. يا اخي دس خذ cover بس. انا بقوم. كلها تصير محترفه براسي، ما يغلطون ولا طلقه ولا طلقه. بس اسمع. جوا بالكشف. طلعوا اربعتهم. في واحد ورانا بس. ناس السن ابو محمد. بالهنجر عندك كشك الازرق. عند الهنجر ايوه. الهن شو اسمه؟ في صوت. اكلوت يمكم لو خلصنا. لو عزلتوا مليان والله. ال loot مليان. اكو خوذه، تعال خذ خوذه هنا، تعال. اكيد خوذتك طارت. لا والله بس ماكو ولا واحد. روح. من الوعد. القفزة، دير بالك لا الصقر يطير. طقرت يسحب يطير. هذول وياهم واقفين هنا مو لا. بلاعة ثاني. روح لك عاش لك عاش. روح لا روح لل school لل school، هياتي قدامي، روح لل school. بالزرف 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 ماما. ثم جيت. ابو محمد ولا شو وجهه. ثم جيت. لك ما تلوف الدراجة بقوة تلوف. غير علي غير طاير. البيت الاحمر ابو خليل. الطابق الثاني. عاش عاش الصقر، عاش عاش. هيك يسوي هيك. بازوك عند البيت الاحمر هم. خذ خذ. اي ورا البيت. لا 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 فوق. فوقي ورانا صار. اكسر راسه. فتح بازوكا. وقفوا. عنده scope. نزل ابو خليل عندنا هذول ترى المسبح. انا طلعت لهم. بلا قريب عندنا. ابلع يا ولد. والنعم من لوتك والله والنعم. ولا هيها. عنده scope عنده scope عنده scope 4. عنده scope 3. لا ولا البلاش. عنده scope 3. 4 قريته. ما عنده خذوه. تعال تعال هاك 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 ابو محمد. قريته بالغلط. عاش بس محتاج. عاش يا الصقر. لا اله الا الله. سيارة سيارة وراي. وال في واحدة بعيد. وربي لو ما ضاربه همينة. وحدك جاي؟ الوحدة اروح لو تو. ولا في واحد بعيد عند الشجرة. عمار عمار. Enemies ahead. عمار في واحد هناك على يمينك ورا الشجرة. يا شجرة. وراك. وين على يمينه؟ كذابين والله. هذه. والله في واحد هناك ركض قاعد هناك. ما نشوف واحد. طلعت. بلع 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 بلع. عوافي عوافي. منين؟ من العماير. قدامك بازوكا قدامك. اعرف العماير بس ما اشوفهم. ماني ما اشوفهم. شوف 8 وما اشوفهم. صقري طلع لي اياه. هياته. شفت بازوكا العمارة اللي لا لا شفت واحد هون ابو. لا الصقر قال لي لا تقول لي. اللي على اليسار. الصقر قال لي هاك. يسار. هذا الصقر مالي شايفه؟ هو عنه. هذا اقرب العمارة. لا تصيرون رياجيل وتروحون تريفوه، ترى فلش وجهكم والله. والله واحد عبر عن بناء الصقر شو شكله؟ ما لك ايه انا واحد. لا Enemies ahead. مرة ثانية. لا عجبني. نبوش ونظل قاعدين. لا نظل قاعدين. Enemies ahead. بس اريد اشوف الصقر. موكات. عاش بعدين بس الصقر. عاش الصقر من تضرب من تضرب يطلع با لما تسوي reload يطلع شلون يبغى عليه. لك فديتك صقري. Enemies ahead. لك فديتك صقري. باع شاهين مالي. عاش باع. واحد على اليمين على اليمين. يا يمين من هنا. ايه شفته. ثواني. اعطيني ثانية. تعال تعال boy boy ما boy. لا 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 تعال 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 جوا تعال جوا تعال جوا يم الحائط. خلص تعال يمين تعال. ايه كاف. عاش عاش الصقر عاش يتفرج. ذاك واحد عندك الشجرة. Enemies ahead. شيلوه شيلوه. عبر طلع بال open. هذا اللي قلت لك انا قبل شوي. نوكني بالع headshot بال mini. برا انت؟ كبر كبر. بلا headshot هذا اللي بالبناء اللي بالنص. ال zone راح خلصنا على فكرة احتمال. لك هي البازوكا؟ عندي. وينهم؟ وين اخذكم؟ ياتم قدامنا فوق. راس على الجبل على الجبل. Enemies ahead. لك هالرش. اصعد لهم يعني؟ ايه روح. والله راح ينموت احنا. وقف وقف. لا في البيوت في البيوت لا توقف. في البيوت ابو خليل اوعى. راكم البيوت اللي صارنا. طبعا البيوت. ذول المراضين يبينون وينهم؟ الاثنين. هذا واحد من عندهم. معقولة؟ لا. finish هذا مو knock. لا كانوا اثنين هنا انا. اثنين انا دمجتهم. ورا الشجرة ورا الشجرة ورا الشجرة ابو خليل. بازوك ارجع. بكفرك ارجع. يلا راجع. لا بال DP. smoke. قلت لك البيوت فيها بشر. شنو ذولا شلون؟ ضربوا عليك ابو محمد روح لي ورا. بسموكات. قنبلة ابعد قنبلة. هاي منو شمرها؟ هاي شنو يا عمار ابو محمد؟ شغلنا نيدات ابو محمد. انا راح اموت. ما مت بالنيدات. تركي عمار راح اموت. وقعت انا knock. تعال ابو بازوكا تعال عند ابو خليل. اضرب first بس. عيد البث. هاي شنو هاي؟ يعني شنو هاي؟ rush headshot بال smoke. rush بقول لك rush. ضربه واحدة وين والله مو rush. راح اموت والله headshot بال smoke. نفسيتي هذا اللي كان منتظرنا اول ما دخلت العمارة. سموك ابو محمد سموك. تعال عمار جوا. والله لا تبلع report. شوي. وربي لا تبلع report. ايوه لك من هو؟ مو انت هو ذاك اللي نوكني. ضربني headshot بنص السموك. شنو مال trophy ثالث مرة توقعني. ايه يضرب علي ابو خليل. اول طلقه شنو؟ اول طلقه شنو هي الاول rush؟ يا اخوان اجيب السيارة ونطلع ماشي؟ اسمعوني ابو محمد يوقعنا. واحد بال open. اسمع مني يا ابو خليل. يا حبيبي روح عيد البث وشوف. صقر طلع اركب انت عيد البث. مو انا. انزل يا ابو محمد. وين نروح بالسيارة؟ انزل. محمد كاشفين حالنا بالسيارة. شفته. مسكنا السيارة. نرجع ورا. شايفه انا مو شايفه. انا شايفه هيات عمار. ورا هاي الصخرة بالضبط. في واحد. okay في واحد على 190. طيب اطلع فوق بلاش يبشوا علينا. ايه. والبيوت. داخل البيوت حتى ما يبشون علينا. يلا. لا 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 لا. ليش احنا بال zone يا معودين؟ شنو هاي؟ ما تبطلك اقول لك بال nade. ابو خليل بالله عليك. والله بال nade مالتك، والله العظيم بال nade مالتك. والله مو بال nade. اخرج من السيارة. ارجع للبث وشوف. بال nade والا بال nade ابو محمد بال nade. مو مالتي. مالتك. okay مو مالتك. اكو واحد ثاني اسمه كرافيك sorry. ما بس مات بال zone هذا. متسمات. هذا يم الصخرة. هاي طلق. طلق اخضر فيه. مليون. خليل، بعد ال game رجاء ارجع للبث، خلينا نشوف شلون شفت مت. ابو محمد انا. شلون مات بازوكا. محمد أنا- بال nade. حبيبي. انا nade شنو؟ لا، انا مت بال nade، انا مت بال nade، انا مت بال nade حتى انا. انت اثنين أنا شمرت متفق. حتى مو وحده. لا، واحدة واحده، بس واحدة شمرت. headshot ليش؟ هسه راح اصور. انا يم السور، يلا ركزوا. Enemies ahead. اثنين اثنين. شفته مية هون هون. Enemies ahead. عمار عليك هذول، انا حل اروح الزم الجبهة الثانيه. بس دير بالك اللي ورانا الثاني ابو خليل. يا اخي وين ابو الصخرة؟ ولا بين ياته. خلي عنك عليه، okay. knock knock، واحد knock. اثنين knock. وين هذا؟ وين اللي قاعد يضرب من بعيد؟ ياته قدامي هنا، والله ماخذ cover. Enemies ahead. عمار عمار الزم انت، انا حبوش عليه. هذا glitch glitch ابو خليل. ما يخالف، لا تخليه يبيك عليه، بس اخذ cover هنا. يلا ثواني بس. هاي التلة مالته عسل. هذا انت لو واحد ليش؟ ثاني. اخذناها عسل. Enemies ترى ahead. عسل. ما شفته. ياك. هاي ال enemy يا اخي تعمل عين وربي. أبو خليل صقر راح ارمي nade ها. عسل. بعيد بعيد عسل بعيد. تركي. طلع اخر شيء، اخر خليل شيء. nade. اخر التله، اخر التله. لا لا، بعيد بعيد راح. nade آخر ابو خليل. التلة. nade. وين هال nade؟ ما أدري وين. ابو محمد ما يتحاكى ترى، ايده ما وال nade، لا حد يحكي وياه. اخر التلة ابو خليل شفته اخر مره. هاي احنا بال zone وهو بال zone. وينه؟ لا، مو هنا مو هنا. تو. مو هنا مو هنا مو هنا. لا خيال. والله ما هو صاح ابو خليل، دير بالك. ايوه. مات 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 مات. قومه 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 كيرة بسرعة. ولا صفة ال zone. تعال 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 تعال. ما يعرف الصقر يشوي. خلاص. باقي حبة من أربعة. ثلاثة، اثنين ظلوا. اثنين. ما تبي ال zone على فكرة اللي عند البيوت. لا، ابو خليل قتلهم. تستهبل قاعد والله بازوكا. اثنين. تستهبل، مسوي الصورة فوتوشوب ومرسل لي اياها. Enemies ahead. ظل لا عليه المشكلة ال enemy، مو ظل عليه المشكلة، ال enemy. انت توك صيعت. طلعنا اياها. خليل منبطح، شكله منبطح. لا، ورا الشجرة. Enemies ahead. بلع بلع بلع. ابلع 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 لا، ابلع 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 ابلع. ركبت الواهيب، لك الصقر مالي عاش عاش، الصقر عاش عاش. شات شات شات، لك عاش الشاهين طير. يا والله يا لكم هذا السحس. بازوكا وابو خليل وانا. طيب سؤال، انا رميت ال nade، انا ليش متبعتكم؟ ليش متبعتكم؟ ما ادري. دسمة دسمة ال nade، قلنا لك سموك شمرت nade. لا، رميت ثلاثة سموك وطلعت معي واحدة nade. اخر واحدة nade طلعت.